غزة حاولت تساعدنا، حاولت تخلي هذا الشعب الصهيوني يتركنا، واحنا زي كأننا اصلا مش موجودين، ولا حد ساعد، ولا حدا حس بغزة. غزة عم بتموت، عم بيموتوا الناس حاليا، عم تنهد البيوت كلهم عليهم، هم واهاليهم واعمامهم واخوالهم واخوتهم وهم نفسهم، إيه حتى هم متوجعين. كيف سامحين لغزة إن هيك يصير فيها؟ هي جزء منكم، اشي منكم، كيف تدعوها انها هي بس تكون بالنسبة لكم ولا شيء؟ لازم تكونوا ايد واحدة مع بعض، كلنا نكون بايد واحدة، نساعد غزة ونحرر فلسطين. مش بس غزة اللي هي بس عمالة تحرر، يعني إلا الحرية ولا غزة ولا كل المدن العربية. احنا نتحرر خلاص. ضربتونا، قتلتونا، متنا، انضربنا، وحقنا ان احنا نعمل ونساوي، ما نضلنا محبوسين بمكاننا ببيوتنا خايفين. احنا نطلع، نتحرر، نعيش بالحرية، نعيش بالامان.